سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان في امان الله. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم واحد الفيديو ديال واحد لو سيروم اللي كنقدروا نستعملوه كل ليله للبشره ديالنا، بيان سور البشره تكون نقيه. هاد السيروم اش كيليق؟ كيعطي النضاره، كيعطي اللمعان للبشره، كيغذي البشره، مفيد بزاف للبشره ديالنا. مكوناته سهله وبسيطه. القهوه، انا ديجا كنت بديت لا فيديو وتقطعت ليا وصدقت دابا عاودتها. دونك هنايا عندي القهوه. القهوه معروفه بانها مغذيه للبشره ومفيده بزاف للبشره. وكاين الزيت ديال الليمون اللي غني بالفيتامين سي، وفيتامين سي حتى هو كيليق اللمعان والنضاره ديال البشره، وكيحمي البشره من التجاعيد وتيغذيها وكيحميها من النشوفيه. فوالا، دونك هما اللي درتهم بجوج، وما جوج مكونات هما اللي درت هنايا. وغنزيد عليهم لا فيتامين او. فيتامين او معروفه انتي اوكسيدون، دونك مضاد للتجاعيد، مضاد للاكسده، كيحفز الخلايا ديالنا انهم ينتجوا الكولاجين الطبيعي ديال الذات ديالنا، وينتجوا لاسيد هيالورونيك. فوالا، وحتى هو كيكون من المواد الحافظه، يعني انك واخا دير هاد السيروم طبيعي ديريه في الثلاجه اولا تخليه في شي بلاصه بعيد على الشمس وبعيد على الضوء وبعيد على الرطوبيه، تيبقى مزيان صالح مده سيمانه، حيت هويا كيتعتبر كونسيرفاتور. دونك كنديرو حتى هويا، كديري هاد الخلطه بحال هكا وكتخليها ما بين نهار ويومين حتى انها داك القهوه كتطلق الفوائد ديالها في هذاك الزيت اللي درنا. من بعد غادي نحتاجو لهاد الوصفه زيت حياتي اولا البون دو غاز، كاينه في لا فارماسي تقدروا تاخذوها. كنحتاجوها وكنحتاجو بوطيه بحال هكا خاويه اللي غادي نبقاو نديرو فيها هذاك السيروم. دابا هذا هو السيروم اللي قلت لكم درنا. كنشدو، انا درت لكم غير كميه قليله حتى انا ديجا عندي، غير باش نوريه لكم. فوالا، هو ديجا دابا طلق، شفتو ديجا طلق. ما حسب الا خليتيه نهار حتى اليومين. كنبقاو نعصرو بحال هكذا، نعصرو القهوه باش كتخرج لينا كاع داك الزيت اللي فيها. فوالا هكذايا. نبقاو نرجعو نعصرو مزيان باش كاع داك الفوائد اللي كاينه في القهوه طلق لينا في الزيت، اللي طلقات لينا في الزيت نستافدو منها، ما نخليوهاش. فوالا، مازال عندنا واحد شويه غادي نزيد نكبو. نزيدو نعصرو. وهاد السيروم كتبقاي تستعملوه كل ليله. انا بيان سور بشره نقيه كديري لابو ديالك مزيان ديال لو فيساج ديال الوجه ديالك وديال العنق ديالك، بيان سور كديريهم مزيان وكتخليهم في الصباح. كتغسلي لابو ديالك مزيان وكتشدي لا كريم دو جور ديالك الى كرا ديالك وكديريهم. دونك هذا لا بيبيت، حاولوا نزيدو بها لو برودوي. نديرو هنايا.
ما عنديش هذاك الطرا حيت حنا ما غاديش نهزوه في الثاني، كنهزو غير من الفوق. وكنديرو غير كميات قليله حيت حنايا غنحتاجو اون دوزيب في النهار، وحيت هو عنده 7 ايام وما يبقاش صالح للبشره ديالنا غادي يخسر. دونك ما نديروش كميات كثيره باش ما نبقاش لينا ولا تطيح، نديرو غير داكشي اللي غادي نحتاجو. الوصفه زوينه بزاف البنات، حيت فيها مكونات اللي طبيعيه مفيهاش دي برودوي شيميك، ومن فوق هادشي معروف لا فيتامين سي للبشره، معروف الفيتامين او. فريمون مغذيه هاد الوصفه، مغذيه بزاف. دونك هذا هو السيرام ديالنا. وكل ليله كناخذوا ندوز بحال هكا، هي هادي لا دوز كنستعملوها على البشره كامله، ونخليو البشره نخليوه في البشره ديالتنا الليل كامل، وخصوصا الليل حيت الليل كتكون البشره مرتاحه، كتستافد اكثر من شنو ما عطيتيها. اي مكون عطيتيه ليها مغذي للبشره كتستافد منه، حيت كتكون في فتره الراحه، كيكونوا الخلايا مرتاحين، كيكونوا الافرازات ديال الهرمونات ديالنا بيان سور كما قلت لكم تكون البشره نقيه، يكونوا المسام ديالنا نقيين. ونستعملوه كل ليله، ومن بعد 2 سمان كتبداي كتحسي بالنتيجه. علاش 2 سمان؟ حيت الغونوفلومون سيلولار تجديد الخلايا عندنا كيدوز على 21 يوم. هذا هذاك 2 سيمانات راه هي 15 يوم، يعني ضربنا النص في الغونوفلومون سيلولار. دونك ما بقالناش بزاف، فكتبداو تجديد الخلايا الميته ملي كتطلع الخلايا الجديده اللي كتكون في البشره ديالتنا كيكونوا تحفزوا، عندهم التنشيط ديالهم، كيفرزوا داكشي اللي كتحتاجو البشره ديالتنا، فكيعطينا النضاره، كيعطينا الرطوبه، الملمس ديال لابو ديالتنا كيولي فريمون بحال اون بو دو بيبي. الصراحه ما لقيت ما نقول لكم اكثر، مي خاصكم تجربوه باش تعرفوا علاش كنهضر. خاصكم تجربوه هاد الماسك، هاد السيروم، سمحوا لي، هاد السيروم غزال بزاف، مغذي مزيان. غير حاولوا تجربوه وردوا عليا الخبر، وكنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وتستافدوا من الوصفه اللي عطيتكم. و الى عجبكم ديروا لي لايك وبارطاجيوه مع صحابكم وحبابكم. وفوالا، هذا الاخر ديال الفيديو ديالنا، كنتمنى تكون نال الاعجاب ديالكم مره اخرى، وتبقاو على خير. انا دابا الليل دابا غادي نديماكي وجهي وغادي ندير السيروم، وهذا ما كان. تهلاو في ريوسكم بزاف، كنبغيكم بزاف، وما تبخلوش عليا بالتعاليق ديالكم وشنو ما نكرهش تقولوا لي شنو المشاكل اللي عندكم ديال البشره، باش كنصير نحط لكم وصفات على حسب الطلبات ديالكم. كنبغيكم بزاف، تهلاو في ريوسكم، و ا تري بيانتو ان شاء الله. بيزويات.